السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. النهاردة إن شاء الله هعمل كيكة اليوسفي. المقادير بتاعتي كوبايتين دقيق، وأحط عليهم كيس بودر وقليل من الفانيليا. عندي كوباية سكر بودرة، عندي 3 بيضات، نص كوباية زيت، وعندي كوباية عصير اللي هو اليوسفي. أنا عندي اليوسفي اهوت جايباه علشان أعمله عصير. بجيبه وبغسله، بعد كده بقوم قسماه من النص، ما بقشرهوش، بقسمه من النص، فالفصوص بتبقى بالشكل ده. وبعدين اقوم شايله البذر، يبقى بسهوله اشيل البذر. لكن انا لو قشرته وجيت اقسمه عشان اشيل البذر هيفعص مني وينزل الميه بتاعته. فانا عندي 3 يوسف. بعد ما بشيل البذر بحطه في الخلاط مع قليل من الماء، اعصره واصفيه ويديني كوباية عصير يوسفي بنفس المعيار بتاع المج ده. هعصر اليوسفي بعد ما نضفته وشلت البذر، واحط معاه قطعة من القشر عشان تديني ريحة وطعم. حطيت في الخلاط الزيت والسكر والبيض ومع الفانيليا وكوباية العصير اليوسفي، كلهم في الخلاط اضربهم جامد. عندي الدقيق والبودر وذرة ملح، بحط اللي انا ضرباه في الخلاط المكونات كلها وامزجهم مع بعض. مزجت المكونات كلها مع بعض، وعندي صينية مقاس 25 حطيت فيها سمن وبطنتها بالدقيق، وبعدين هنحطها ونخبزها على فرن 180 درجة على الرف الأوسط. هنفرغ بالشكل ده، والفرن 180 على الرف الأوسط. ودي شكل كيكة اليوسف بعد ما خرجت من الفرن. حلوة اهيت ومرتفعة وهشة. هنقلبها ونشوف شكلها ازاي. شكلها جميل اهي، اتقلبت بسهولة علشان القالب كان مدهون بالسمن ومتعفر بالدقيق، ما بيلزقش كده. افضل طريقة لتسوية الكيكة. المفروض بنستنى على الكيكة لما تبرد، بعد كده بنقطعها. لكن هي لسه سخنيات وطالعه، لكن انا هقطع منها كده قطعه ونشوف شكلها ازاي. قطعتها كلها اهي بالشكل ده عشان نشوف. قطعت الكيكه اهيت وجميله جدا وهشه، ما احلاها بقى مع كوبايه شاي. والسلام عليكم.